عدم انتفاخ في تحت أسفل العين أو حوالين الأنف مثلا نتيجة نعم. الجيوب الأنفية. من تطيب الجيوب الأنفية راح تشوف أنه يخف الانتفاخات. وفي مسألة مهمة في أيضا بالبحوث الطبية، أنه وجود الجيوب الأنفية أو حساسية الأنف المتكررة تؤدي إلى زيادة نسبة نوبات الربو. نعم. بالعلاجات اللي عملتها أنا أعمل علاجات مطورة نواظير الأنف والجيوب الأنفية، اللي لاحظت أنه في قسم كبير من المرضى لما نعمل نواظير الأنف والجيوب الأنفية راح تشوف أنه نوبات الربو تقل عندهم. فعملت عليها بحث حتى واكتشفت، الربو يقل وحتى عنده. يقل عندهم بعد عملية الجيوب الأنفية، يقل حلو. عندهم الربو. مه. فعملت عليها بحث وتوصلت أن وجود منطقة خاصة داخل الأنف من تجري عليها عملية تقل فيها نوبات الربو. سبحان الله. سبحان الله. مه. فبعد بحثنا في هذا الموضوع طلع أنه وجود ترابط بين أعصاب الأنف وأعصاب القصبات الهوائية. آه. فكل ما تزيد نسبة الجيوب الأنفية أو تكرارها أو حساسية الأنف كل ما تزيد. يسكر الصدر معه. أحسنت. زين فيصير دكتور، نيرف ريفلكس. العيوب الخلقية اللي بالأنف من داخل ممكن إنها تسبب بعد التهابات بالجيوب هذا الأنفية؟ أيضا سؤال مهم جدا. وجود العيوب الخلقية داخل الجيوب الأنفية وخصوصا فتحات الجيوب الأنفية، يعني الجيوب الأنفية في الجمجمة هي 6 جيوب مثل أنفية. الانحراف يمكن أعتقد بعد. انحراف الأنف، أحسنت، هذا أحد أيضا مه. الأسباب اللي لكن ليس كل انحراف أنفي يسبب جيوب أنفية. زين. الانحراف الأنفي خصوصا في منطقة الوسط النيزل سبتم أو حاجز الأنفي اللي نعم. يضغط على فتحة الجيوب الأنفية يؤدي إلى الجيوب الأنفية، أو تشوه خلقي في فتحات الجيوب الأنفية، أو حتى تشوه خلقي في الأسنان اللي يدخل داخل الجيب الأنفي. الأسنان. السن طبعا. شلون السن الجيب يدش داخل الجيوب؟ الأنفي طبعا الأسنان تحت الجيوب الأنفية اللي في زين. الوجه. فالسن في الفك الأعلى اللي هي الجيوب الأنفية، الفك الأعلى. فمن يدخل السن بالجيب الأنفي تكون قشرة العظم المغطاة له أي التهاب تتآكل هاي قشرة العظم المغطية للسن، مه. ويؤدي إلى التهابات متكررة بالجيوب الأنفية. فايش قد ما تعالج المريض يظل الالتهابات ترجع، لأنه مشكلته الأساسية بالسن. آه. فهذا أيضا حضرتك مثل ما تفضلت أنه عيوب خلقي، هذا أيضا عيب خلقي وجود هذا السن. تبين من الأشعة، يعني ممكن بالأشعة بالضبط، تبين أحسنت. ويتم علاجها. متى يحتاج المريض التدخل الجراحي دكتور فهد؟ أحسنت. التدخل الجراحي لما يكون هناك تكرار الجيوب الأنفية، عدم استجابتها للأدوية، مه. وكذلك أنه لما تكون الجيوب الأنفية تسبب مضاعفات مثل اللحميات، أو تسبب انسدادات داخل الأنف، أضرار في حاسة الشم نعم. اللي وصلت بعدين اذا ما تعالجها حاسه الشم ايضا تضمحل او في بعض المرضى تختفي تماما. مه. فوجود الصديد من الانف والجيوب الانفيه المتكرر فما تصير مزمنه، اي مزمنه لما تكون اكثر من 3 اشهر، متكرره لما تكون اكثر من مثلا 5 حالات في السنه، وتكون ايضا أنا أعرف واحد 5 حالات بالشهر تي. 5 حالات أو بالشهر. بالأسبوع يمكن. هذا يعني اكثر من المزمنه باشواط كبيره. فطبعا مثل السؤال المهم ان حضرتك من نعالجها، اولا تشخيص المبكر حتى نتفادى بها مضاعفات الجيوب الانفيه، وثانيا انه يجب ان تشخص تشخيص جيد. الاشعه المقطعيه لاحظنا انه مهمه جدا في تشخيص الجيوب الانفيه. أعتقد عندنا صور بعد او دكتور، عشان يا ريت ما يروح علينا الوقت بعد الاخ نستفيد منها المخرج لو مخرجنا. نشوف هاي نزلها الصور، معنا على احد صور الشاشة. الجيوب الانفيه. نعم. العفو، لو نروح الى صوره رقم الجيوب الانفيه رقم 12 او 14. بالنسبه للجيوب الانفيه هذا الصوره للشخير. هذه لو الصورة حق ننتقل، شنو اللي تو حق هذه الشخير بعد؟ الشخير كانت، فاعتقد صوره 14 من 12 او نعم. 14. ف نعم. آه، ف إذا تمت عملية جراحية، بس على ما تجي الصورة دكتور، نعم. إذا تمت عملية جراحية شنو نسبة الشفاء؟ وهل من الممكن دكتور أن ترجع مرة ثانية للالتهابات
والأذية الحساسية أو أذية الجيوب الأنفية مرة ثانية؟ الجيوب الأنفية من النوع المزمنة نعم. والغير والتي لم يتم علاجها بشكل صحيح أو تشخيصها بشكل صحيح، أو الجيوب الأنفية الناتجة عن استعمال الغير صحيح للأدوية والمزمنة. في ناس يستعملون أتروفين، ومشهور الأتروفين نعم. بشكل كبير جدا، بحيث الأنف يقوم ما يستجيب له، ويسبب بالعكس يقوم يسبب انسداد أكثر ما يفتح الأنف. ف وجود هذه الصورة معنا أعتقد دكتور. هاي أحد الصور التهاب الجيوب الأنفية، صورة داخل الأنف عن طريق المنظار، وراح تلاحظ هذا الأبيض اللي هو الصديد من منطقة الوسطى للجيوب الأنفية، فما شوف تماما مغلقة. هذا الصديد دكتور؟ بالضبط، هذا صديد ينزل من فتحة الجيوب الأنفية اللي هي مغلقة أيضا بلحمية صغيرة. نعم. وهاي اللحمية الكبيرة أو القرنية الكبيرة هاي هي أصلا موجودة هي بالجسم بالأنف، ولكن تشوفها ملتهبة وحمراء والى آخره. على اليسار حتشوف هذا حاجز الأنف، فهذا التهاب مزمن للجيوب الأنفية، وقد يكون التهاب حاد على التهاب مزمن للجيوب الأنفية. الصورة التالية راح تلاحظ وجود لحميات اللي موجودة داخل. هاي هي اللحميات الناس تتكلم عنها. نعم. اللي تكون هي أصلا ما موجودة اللحميات، ولكن هاي اللحميات راح تلاحظ أنه تكون يعني أكثر من 10 12، فهاي سادة الجيوب الأنفية. من تنزل بالأنف هاي وصلت مرحلة أن الجيوب الأنفية قد امتلأت. نعم. فتنزل إلى الأنف. الصورة التالية لو سمحت، لو أمكن مخرجنا منتج الصورة. فاللي بعدها الصورة اللي بعدها. شكرا. نعم. دكتور، إذا نروح يعني كثير من المرضى يمكن يخاف من العمليات الجراحية، يعني يخاف أحسنت يقوم بعملية جراحية، شنو الحل؟ يقدر يتعايش معها؟ أنت تقرأ أفكاري.